في بهاك توسل ورجاء، وإلى علاك توسل ودعاء. يا من له في كل شيء آية وبأمره تتكون الأشياء، وإذا أراد فلا مرد لحكمه، ولو أن أسباب السماء وفاق. هب لي رضاك فكل ما هم صانع، ولولا رضاك توهب وهباء. يا مانح الكون العظيم جماله وجلاله، من راحتيك عطاء. ما لي سواك إذا سئلت وكيف لا، والملك والملكوت كيف يشاء. وأتيت ببابك فلا أرى لي غيره، ومن احتمى بحماك كيف يساء. أيها الإخوة الأحباب، نأتي إلى حسن ختام هذه الليلة، ليلة تكريم الحاج أحمد عبد الحليم شاكر، والتي قد جئناها مشاركة إلى آل شاكر جميعا، الذين يتقدمون بخالص الشكر والتقدير إلى كل من أتى ليقدم واجب العزاء. نعيش وإياكم في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة لفضيلة القارئ الشيخ سعيد شاهين أبو ليلة حفيد الحاج أحمد صالح. أدعو الله له بالتوفيق، ولي ولحضراتكم بحسن الاستماع، فليتفضل مشكورا فتح الله له. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام، وما تدري نفس
ثم ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن
فلا تغرنكم الحياة الدنيا فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم ويعلم ما في الأرحام ويعلم ما في الأرحام إن الله عنده علم الساعة ويعلم ما في الأرحام وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض موت. إن الله عليم خبير إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت الله عليم خبير بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم
والليل والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا دلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا دلاها والليل إذا يغشاها والأرض وما طغاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. والأرض وما طغاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من كذبت ثمود بطغواها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي
خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. صدق الله العظيم. سيدي يا رسول الله يا خير خلق الله يا من بك يرحمنا الله يا سيدي يا رسول الله. بذكر محمد تحيا القلوب. وتغتفر الخطايا والذنوب. بذكر محمد تحيا القلوب. بذكر النبي تحيا القلوب. بذكر محمد تحيا القلوب. تحيا القلوب.
بذكر محمد تحيا القلوب وتغتفر الخطايا والذنوب. نبي كامل الأوصاف، نبي كامل، نبي كامل الأوصاف. تمت محاسنه فقيل له الحميد وأفضل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. حبيبي طبيبي شفيعي جل من سواك خلقا يا حبيبي، جل من سواك خلقا يا طبيبي، جل من سواك خلقا يا ضميني، جل من سواك خلقا يا ولم يخلق مثيلك في الرجال. وحبك يا حبيبي فرض عين، وقلبي فيك مشغول وبالي. نبي الهدى صلوا عليه، اللهم صل وسلم و
آله وصحبه أجمعين. اللهم ارحم متوفانا واغفر له ذنوبه وسيئاته، اللهم أحسن مقامه ويسر يا إلهي سؤاله، واجمعه مع محبيه واجعل سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم شفيعا له يا كريم. اللهم أدخله جنات النعيم، وسامحه بفضلك وكرمك يا كريم، وأعزنا بعزك يا رب العالمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين بفضلك وكرمك وبجاه حبيبك ونبيك وبسر الفاتحة.